السلام عليكم. جينا اليوم الاكسيون وبغيت نوريكم الجديد ديال الاكسيون. لانولي هادو اللي هنا بهاد الغيون فيهم الغيديكسيون. بحال هاد البوجي يا دي كولور ب 1,59€. كاين هاد البتي كوفرت فيها تقريبا 140 لارجور على 180 لونغور، يعني العرض والطول. فيهم الالوان، فيهم الجري، فيهم البيج، البلون كاسي، وفيهم واقيلا فيهم 3 كولور. تقريبا ب4 €و44 الميزور ديالها 100%. كاين هاد لي بلونش هادو تقريبا 39 ونص على 27 سنتيم. هادو في البرومو 3,48€. كاين هاد لي سيت تاع لا طابل بالالوان نوار، بحال المارون، الغري، الرمادي، البني والنوار. تقريبا 0.99 سنتيم. كاين هادو اللي قالت تاع بران، عندها حتى ديالتها ديك اللي كتحطي فيها 100% كوطون ب2,99€. وهاد الشي تاع لاغيباج ديال الجردان. كاينين هاد دو بوال فيهم جوج. الميزور ديالها تقريبا 24 سنتيم و 28 سنتيم ب 12,95€. لي زاسيت ديال لا كويزين، هذا لي بول كبار تقريبا 23 سنتيم 3,99€. كاين فيهم الصغار تقريبا 15 سنتيم. كاينين صغيورين زوينين تاع محمقون، ديروا فيهم الويل ولا دير فيهم الزيتون، ولا كيلاقاو حتى ديروا في لابيسيل تاع لابيسيل اللي كتغسل الماعن، و 10 سنتيم تقريبا الميزور ديالها، العبار ديالها زوينين. الثمن تقريبا 82 سنتيم. كاين كويسات ديالهم زوينين 200 ملي تقريبا 82 سنتيم. كاين هاد لي زاسيت تاعهما لونسومبل ديالهم 19 سنتيم 1,99€. اي لي زاسيت ديالهم كاين لي كولور، كاين البلون كاسي، كاين الفير، كاين نوار 1,99€. هنا عاوتاني كاين لي غايون ديال الريديكسيون. هذا اللي بامبوش اللي كيغسلوا به السنان 1,99€. كولغات ها هما كاينين هنايا، ديري لهم بروموسيون 1,19€ et 79 دي توب. انا كنسميهم دي توب زوينين 2,99€، 2,99€. كاين هادي بحال بتيكسيوه صغيره طاي ام تقريبا ب5,69€. تيشيرت اوسي هادو ديري لهم ريديكسيون
3 € 99. اي فوالا. كاين هاد لي بانيي اللي كدير فيهم الحوايج، تقريبا 9 € 98. تقريبا جابوا لا غيباج دو شي ديال الجاردان، جابوهم دابا. يا دو موديل تاع لي بانيي، كاين دو كولور فير كلير، نوتخ بانيي وحدين اخرين نوار اي البلون. تقريبا 6 € 99، 55 لتر. اي لوتر 5 € 99، فيها 36 لتر. كاينين هاد لي بانيي هادو الكبار، هادو بهاد الاشكال هادو، تقريبا 3 € 59، والصغار ديالهم 1 € 48. فيه 40 لتر. كاين هاد الشكل هذا تقريبا لازم كيحزو شويه، فيه 27 لتر، 3 € 49. والصغيورين ديالهم زويونين هادو، عجبوني، في النوار اي البلون. 2 € 48، فيها 12 لتر. كاين هاد لي باني هادو تاهما 1 € 89، 45 على 30، زوينين. كاينين هادو تاهما فهاد لي كولور لي بلون. هاد لي باني اوسي الثمن ديالهم 2 € 89. هاد لي بتي تيغوار دو رونجمون، كاين في النوار كاين في الكغي، 3 € 99، 25 على 19 على 27 سنتيم. هاد لي بواط كيديروا 2 € 59، فيهم تقريبا 3 على ما اظن ديال الالوان، الكحل غري اي لو نوار. هاد لي بواط بزاف ديال الاستعمالات ب 2 € 99، والكبار فيهم 3 € 49. هاد لي بواط الكبار فيهم 1 € 79، والصغار فيهم 1 € 19. كتر فيهم بزاف الاستعمالات. وهادو الكويسات جوطابل، لي زاسيات، لي كويير. هاد البارفان سبراي 1 € 49، عجبتني، شميتها زوينه. فيهم بليزيور موديل. هادو ديال لي برودوي تواليت 1 € 16. وهاد لي برودوي ديال دغيف فيهم بليزيور كولور 2 € 95. عصارات كاين ديال بليزيور حوايج جابوهم جداد. وهاد لاباغاي ديال فيليبس تاع البوياغ دو لو 19 € 99. المقالي لي مول ديال الكيك. هادو جابوهم جداد، هاد لي مول جداد تاهما 2 € 98. مقالي ديال طيفال. كاين هاد لي كوطو فيهم تقريبا 5 ب7 € 95. وهاد لي بتي بانيي بليزيور بري. نوريكم هادي بزاف استعمالات كديري فيها. عجبوني هاد القراعي تاع العطريه ديال لي زيسبيس 6 € 29، فيهم 7 8 حتى. كاينين هادو عاوتاني موديلات اخرين
€2.99 فيهم 6 بياسات، والاخرين فيها 7 بياسات €3.99. كاينه هاد الكويير تقريبا فيها 16 وحده، €5.99. هاد ديال الخبز €3.98. لي زاسيت €2.99. هادو اللي ديري فيهم بزاف استعمالات زوينين، €1.29. وهذا تاع الزيتون جو بونس لا تنكحل شويه، €2.62. وهادو تقدري فيهم ديري بهم بزاف المخللات ولا الزيتون ولا اي حاجه. €1.29 كما قلت قبل. والكبار جو بونس €1.72. زوينين. تقدري ديري فيهم بزاف الحوايج. كاين هاد لي زاسيات، هاد لي بول جابوهم جداد 12 سنتيم ب 59 سنت. وهادو تاع العطريه تاعهم يرى ديجا كانوا 52 سنت. دير فيهم بزاف د الحوايج، اتاي بزاف د الحوايج. كاينين هادو تا هما صغيورين 54 سنت. كاينين هاد الكيسان ديال الاتراك زوينين تا هما €1.82. كاينين هادو تقدري فيهم ديري بزاف استعمالات €1.88. بزاف د الحوايج ديري فيهم. هادو ديال العطريه كانوا قدام €1.75. وهادو يلا دابهم جداد فيهم الالوان 92 سنت. فيهم لي كولور بلو جون روج، بزاف الالوان فيهم. هاد لي زاسيت ان بتي بول باردون زوينين عجبوني. فيهم الكري الفير €2.79 €2.79. كاينين فيهم هاد اللوينات في الاشكال €1.99. مشات لي الهضره. وكاينين الصغيورين €1.82 فيهم 12 سنتيم. هاد اللونتيرن كانوا قدام شحال هادي جابوهم ودابا جابوهم رجعوهم €7.95. عندي نيت منهم. كاينين هادو اللي في الدوغيه لا جابوهم جداد، وهذا اللي في الكري والفيغ لا جداد. هادو زويونين هادو يلا جابوهم 99 سنت. وهادي ب95 الحمراء 95 سنت. هاد الفيغ زويونين بالنسبه للصالون التقليدي تحطيهم فيهم الشميعات. كاينين الكيسه ديال الشميعات تا هما. كاين حتى بالصفر ديالو. نوار زوينين. كاين حتى هذا تا هو €1.49. وهاد الصغيورين ب 59 سنت. فيهم حتى الابيض والفيغ. كاينين الشموع هادو ديجا كانوا كاينين بزاف فيهم الكولور. مي بغيت نوريكم واحد بحال جابوهم جداد هما هادو. كاين الكغي وكاين بحال هاد الدوغي زوينين عجبوني. €1.85 €1.85. والصغار واقيلا €1.25. هاد لي غران كوسان €8.95. فيهم بليزيور كولور. بلاتي نحيدها باش يبان لكم راه كبيره. راه ما كاينين شفتوهم فيهم بليزيور كولور.
ديجا كانوا جابوهم عاوتاني. كاينين هاد لي كوسان تما زويونين، غري، كاين بلون كاسي اي غوز بيبي، 4,95€. كاين هادو لا لامب 7,95€. هادو فيهم ديالتهم كريستال. وكاينين بليزيور لامب. كاينين هاد الصواني انا حطيتهم في الارض باش يبانوا لكم مزيان. كاين دو موديل، كاين بحال هاد الشكل ب7,95€. خديت منهم نيت جوج. كاين هاد الشكل تا هو بليزيور كولور ب2,99€ الصغار، الكبار ب4,99€. كاين هاد لي طابلو 4,98€. هاد لي بلاطو تما ارجنتين 5,95€. كاين هاد لي في تما 1,99€، يعني 1,99€. وهادو جابوهم 3,99€. كاين هاد الديكور هذا عجبني بالدوغي 4,95€. كاين هاد لي بلاطو بسي 3,95€. زوينين. 4,79€. مشات ليا بالعربيه. كاين هاد بتي بانيي بانوا ليا الصغار فيهم 1,99€ والكبار 3,99€. كاين بزاف كاين هاد الطابلو عجبني ساوسي 7,95€ بجوج. كاين هاد الطابل ابوانت ب9,95€. طابل دا بوانت. كاين هذا زوين تا هو اورينتال زوين بارجنتين. درتي نكحل شويه، سمحوا لي درت شويه الصداع، نهز شويه باش يبان لو بري. هاد شويه ثقيل 9,95€. كاين هادو اللي تحت منهم تما بالبلون كاسي زابغ بحال زابغ. كاين في البلون كاسي وكان في بحال الدوغي 7,95€. كاين هاد تي بلاطو كاين نوار 1,77€ نوار. وهادو تما يلا جابو هاد لاغيفاج ديال جاردان 1,48€. كاين هاد لي بو كبار اللي بغا يزرعو فيهم شي حاجه ب 8,95€. هادو ديال كيديرهم في الجاردان لا لامب جاردان موزيك 3 بياس ب5,95€. كاينين هادو لي ديكور زوينين جابوهم جداد 4,99€. زوينين الحجر. كاينين هاد الموديل واحد اخرى 4,99€. يلا جابوهم جداد 4,99€. كاين هادو يلا جابوهم جداد طوال فيهم ولي غون 1,99€. كاين هادو تما جابوهم جداد 2,49€. بغيتي ناخذ وحده زوينين تقدر ديرهم حتى في الجردو زوينين. كاين هادو راه ديجا كانوا. هاد البلاطو هذا زوين عجبني كيدير 8,95€. هذا حتى هو زوين حتى هو كيدير 8,95€ مستعمل. المهم كاين هادو ديال لو تي جابهم جداد 1,49€. زوينين نوريكم. المهم سالا الفيديو، كنتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو وديروا لي لايك وعملوا اشتراك ابوني تفعيل الجرس ومع السلامه.